سلام صحاباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتفرجوا فيديو ديال اليوم. انا لمياء وهذه قناتي لام بيوتي 83. فرحانة نتلاقاكم فيديو جديد، واليوم جبت لكم review سريع على واحد المنتوج اللي مغربي والاسم ديالو زينور déodorant naturel. اللي صراحة عجبني من ناحية المكونات، ولكن عنده حتى بعض الملاحظات اللي خاصكم تعرفوها قبل ما تشروه. اول حاجة اللي شدتني فيه هو انه منتوج مغربي صانع، يعني شي حاجة اللي مصاوبه في بلادنا، مكونات طبيعية و كلشي يقدر يشريه. المكونات اللي فيه طبيعية بزاف، هاد النقطة فعلا عجبتني. حتى بالنسبة للترطيب، الملمس كيبان انه فيه عناية للبشره، يعني البشرة ديالك غتستافد منه الا درتيه. بالنسبة للجزء السلبي اللي لاحظته، ان الريحة ديالو قوية شويه، فيه بزاف تاع مزهر، ممكن تعجب بعض الناس، ولكن شخصيا لقيتها مجهده شويه. المشكل الثاني هو انه من بعد ما كيتخلط مع العرق الريحة كتبدل وكتولي شوية مزعجة. كذلك الملمس الزيتي ديالو تحت الحوايج في الايام السخونه يقدر يضايقكم. بخلاصه بصراحة المنتوج عنده افكار زوينة ومكونات طبيعيه، ولكن الريحة والملمس ما عجبونيش شخصيا. تقدروا تجربوه الا كنتو كتحماقوا على ماء الزهر، اما الا كنتو بحالي كتحسوا بها بزاف ممكن ما يكونش انسب اختيار. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا ال review. ما تنسوش ديروا like و subscribe وتشاركوا في القناة باش يوصلكم الفيديوهات الجاية. تهلاو فراسكم وبسلامه.